Bon، السلام عليكم، صحة رمضانكم وصحة عيدكم وصحة عيد كاع الأمة المسلمة وصحة عيد les supporters تاع اتحاد الحراش. هذه زعما spécial. رمضان فوتا كاع كيما الناس، كان حجر صحي وكاع كيما على بال الجزائريين، فوتا في الدار les entraînements chaque jour، ça dépend الوقت، زعما مع العشية كيقرب الفطور وكاع باش الواحد ما ينغبنش. وفات normal زعما كيما كاع الجزائريين. Bon، هي زعما يقول لك كي تريني وحدك زعما pour la forme ما دير والو، ما تجيش كيما التدريبات تاع الفريق جماعيه، تكون مع l'équipe، مع entraîneur تاعك، تحضر les matchs. هادو هما صوالح زعما différence بين التدريبات الانفراديه والتدريبات الجماعيه. هي زعما كانت c'est vrai كانت عندي اصابه، تبليسيت في stage، كنا دايرين stage، من هذاك ال moment شغل صراو لي واحد les problèmes في l'équipe وكاع، على بها طولت شوية الاصابة باش ريحت. الحمد لله دروك راني زعما كيما شافوا راني ترينيت وعدت les entraînements. هي زعما نتمنى البطولة تولي parce que انايا راني prêt، نقدر نمد الاضافة وكاع اللي كاينه. هي c'est vrai غادرت، كان عندي شوية تاع مشاكل في l'équipe، شغل هاد الصوالح تاع l'équipe يقعدوا بين les joueurs وال président، صوالح شغل اصابه هي شغل اللي تلفت لي كل شيء، فاهمني. رحت غادرت، شغل غادرت شندير، غادرت باش ندير العلاج الاصابة تاعي، والحمد لله راني زعما الحمد لله راني عاودت وليت les entraînements. هي زعما pour le moment ما رانيش جاهز بالنسبة زعما 100%، راني نحاول زعما ب les entraînements وحدي زيد نوجد في روحي باش نكون جاهز بالنسبة زعما بنسبة 100% ان شاء الله. Pour le moment ما رانيش جاهز، ما رانيش زعما 100%. هي زعما نوضح لك في التعداد، c'est vrai التعداد تاعنا كيما نقول لك نقدروا نلعبوا به nationale، نلعبوا زعما championnat مريحين. عندنا تعداد زعما les joueurs الله يبارك، كاين واحد صوالح يخلوك في l'équipe ما تكونش مليح، ما تمدش à fond هاك، شغل toujours تلقى حاجة زعما خاصاتك، les problèmes بزاف. شغل هذا هو المشاكل اللي وقعوا خلوا l'équipe تاع اتحاد الحراش تقعد في position تاعها. المشكل في الاداره، في الطاقم الفني؟ هي ما نكذبش عليك، هو كل واحد يقول لك المشكل ها هو راه كاين. La plupart تاع الناس يقول لك راهي في الاداره، la plupart اللي تسقسيه يقول لك يليق الاداره تتبدل الاداره، راك فاهمني. زيد مشكل ثاني، كاين مشكل واحد اخر، دوك انت تلقى روحك ماكش خالص، des fois تلحق حتى 10 شهور ما راكش خالص. دوك بين سقسيك دوك هذا ال joueur كيفاش يدير يكون مليح، يكون زعما يمد à fond. هادو هما الصوالح يخلوك زعما ما ديرش نتائج ايجابية. هي انا زعما ما نكذبش عليك، الواحد كي يكون موالف حاجة وكل يوم يديرها وكاع زعما تبغي هذيك الحاجة toujours تقعد. انا نتمنى زعما championnat تولي نلعبوا كاع. يعني championnat هذا واللي فيها الخير ربي يجيبها. هي زعما دروك يقول لك حنايا اولوية لصحة الناس، دروك رانا في مرض ووباء، نتمنوا ربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء. الصحة تاع المواطنين هي الاولى. اتحاد الحراش نقول لهم زعما يوقفوا مع l'équipe تاعهم، parce que اتحاد الحراش ما يستاهلش الوضعية اللي راها فيها، وما كاش supporters زعما pour le moment، pour moi انايا ما كانش supporters كيما اتحاد الحراش. Ça fait plaisir تلعب في فريق سموه اتحاد الحراش. انصار من ذهب. انصار من ذهب كيما قلت لي.